بسم الله الرحمن الرحيم. احنا ان شاء الله النهارده هنستكمل الجزء بتاع الميلينج او الكاند سايكلز. اتكلمنا في محاضرتين قبل كده عن الدريلينج كاند سايكلز. بعد كده اتكلمنا على المالتيبل ماشينينج والسب بروجرام في المحاضره اللي فاتت. المره دي ان شاء الله هنتكلم على الميلينج كاند سايكلز، وهو جزء صغير وسهل. هو بنتكلم على عمليات البوكيت ميلينج لما بيكون في عندي جزء سواء كان شكله سكوير او كان شكله سيركولار. فلو انا عايز ان انا اعمل البوكيت البوكيت ده معناها ان انت بتفتح في مساحه جوه او بتقطع في فوليوم جوه الماتيريال بتاعك. طبعا دون علشان يكتب له جي كود انت بتضطر تعمل ايه؟ بضطر اكتب برنامج للشكل دون من بره ايا كان هو عامل ازاي، مش كده؟ وبعدين انزل بدبس اوف كات، وليكن مثلا لو الدبس كله حوالي، او البوكيت دبث كله الفول دبث حوالي 20 ملم، فانت بتقدر مثلا تاخد على حسب الماتيريال بتاع الورك بيس. اقدر اقول مثلا هاخد ملي ملي وانا نازل لغايه ما اخلص البوكيت. طيب هل في جي توفر عليا ان انا اكتب برنامج وافضل اكرره لكل ملي؟ الجي دي هي الجي الخاصه بالبوكيت ميلينج. فالبوكيت ميلينج ممكن امشي مثلا يعني في اكتر من استراتيجي، زي ما انا مديك هنا مثال او امثله على الاستراتيجيز اللي ممكن اقطع بيها او افتح بيها بوكيت من الداخل. ممكن امشي في المسار بتاعي يمشي في وان دايركشن، يبقى المسار بتاعي ماشي في وان دايركشن. اوكي، ده معناها ان التول دي او اللي هو رقم ايه دون، ان التول دي هتمشي في اتجاه واحد بس، تروح لغايه هنا وبعدين تعمل ريتراكت، وبعدين تيجي تقف في الاول تاني، وبعدين تمشي تاخد السطح بتاعك في اتجاه واحد فقط. في عندي نظام الباك اند فورث، او اللي احنا بنسميه الزجزاج، ان هو بيمشي للاخر وبعد كده يعمل اوفرلاب كده، او يعمل سايد شيفت، بعد كده يقوم راجع، وبعد كده يقوم عامل سايد شيفت، وبعدين يقوم ماشي ويعمل سايد شيفت، وبعدين يقوم ماشي، وهكذا. بعدين ينزل دبس اوف جديد ويعمل نفس الحركه دي. الاسلوب الثالث اللي هو السبايرال، ان هو بيجي في النص وبعدين يقوم ماشي وبعدين يطلع ويرجع تاني من النص، وبعدين يرجع لنفس النقطه اللي ابتدى منها، وبعدين يعمل شيفت في الاكس والواي، وبعدين يرجع يعيد نفس المسار تاني نفس الطريقه، فيرجع لنفس النقطه ويعمل سايد شيفت، وهكذا وهكذا لغايه ما يخلص الايه. اهو ده الرسمه بتاعتها لغايه ما يخلص البوكيت. طيب ايه الفروق اللي ما بين الثلاثه؟ الفروق ممكن تكون في السيرفيس رفنس بتاع السطح المنتج المشغل. الفرق الثاني ممكن او بيبقى في التايم، الماشيننج تايم اللي بتخلص بيه البوكيت بتاعتك. فعلى حسب انت محتاج ايه بتختار الاستراتيجي اللي انت بتشتغل عليه. الجي اللي احنا هنشتغل عليها اهي، او ده المثال بقى على البوكيت ميلينج. علشان تعمل بوكيت ميلينج انت بتحتاج تدي للماشين بتاعتك ايه؟ محتاج ادي للماشين بتاعتي الكليرنس اللي هبتدي من عنده، اللي احنا هنسميه البارامتر بي 01. قد ايه عند اللي هي عامله بالنسبه لنا في الدريلنج كان سايكل كده، عامله زي الار ليفل. اوكي، عند انهي مستوى هيبدا يشتغل الكان سايكل، او الاسف البوكيت ميلينج بتاعته. البي 02 دي عباره عن الفول ديبث بتاعتك، يبقى الجي هتطلب مني
الفول ديبس بتاعي دون يبقى انت عايزه قد ايه. البي 03 المقصود بيها في كل مره هنزل ديبس اوف كات قد ايه، اللي احنا بنسميها البيكنج. البي 05 والبي 06 دي الابعاد بتاعه البوكت بتاعتي، ده بعد موازي للواي وده بعد موازي لمين؟ موازي للاكس. الكلام دون اهو، اني بقول هنا ان في حاله الريكتانجولار بوكت، فانا كده محتاج بس ان انا احدد جي 75. بص كده، انت كده كده بتجيب الكتر بتاعك في المنتصف بتاع البوكت. اوكي، طب البوكت دي لما تبدا تتحرك من ناحيه اليمين كده وتلف، ولا تتحرك من ناحيه الشمال كلوك وايز ولا كاونتر كلوك وايز؟ فقال لك لو استخدمت جي 75 فدي شغاله مع الكلوك وايز، لو شغال مع جي 76 فيبقى هي دي الايه؟ الكاونتر كلوك وايز. فانا مثلا سواء دي او دي بتاخد من البارامترز اللي قلت لك عليها دلوقتي بمنتهى البساطه. بتطلب منك البي 01، الارقام اللي مكتوبه هنا دي مجرد امثله، يعني بي 01 ب 2، ده معناها ان الكليرنس بتاعي دون المسافه دي هتبقى ب 2 مللي. بي 02 اللي هي المسافه دي كلها ولتكن مثلا 40، بس بتحطها بالماينس ليه؟ لان نقطه الزيرو بتاعتك احنا متفقين ان احنا بنبقى فين؟ نقطه الزيرو على الماتيريال توب بتاعت الزد. البي 03 يعني معناها في كل مره هدخل ديبس اوف كات قد ايه، فانا كاتبها بماينس كام؟ بماينس 20. البي 04 ده انا حاطته لك هنا، اللي هو الفيد داون قد ايه، هينزل داون بفيد قد ايه؟ ب 50 ملم بير مينت. البي 0 البي 05 المقصود المقصود بيها هي دي بقى الابعاد، اللينس بتاعك على المحور بتاع الاكس قد ايه، وفي الواي الويتس بتاعك هيبقى قد ايه، اللي هي الابعاد بتاعتك في الاكس وفي الواي. البي 7 المقصود بيها الفيد ريت وهو بيتحرك في الاكس والايه؟ الاكس والواي مع بعض. طيب لو انا جيت ادي مثال على الجزئيه دي، ده الكلام بقول لك ازاي البوكت دي البوكت دي بتتم زي ما احنا شرحنا في الصوره. طيب لو انا جيت خدت مثال بسيط كتطبيق على البوكت دي، فانا عندي بوكت هنا ابعادها 40 في 30، الفاينل ديبث بتاعها 5. فتعالى كده نشوف هنكتب ازاي بنكتب ازاي الايه؟ ماشي، البارامترز بتاعتي. فهو في الاول مثلا كتبت جي 21 جي 40 عشان يكنسل اي كومبنسيشن، مثلا جي 90 اشتغل ابسوليوت، جي 00 رحت نقطه تغيير الطول. ده يعني ده سطر انتوا عارفينه. بعد كده هشغل السبندل وهشغل الكولنت. بعد كده هروح عند اكس ب0 واي ب0 اللي هو عند المنتصف بتاع الايه؟ بتاع البوكت، اللي هي السيركل، البلاك سيركل دي. بعد كده هبتدي اكتب البوكت ميلينج، دي ريكتانجلر بوكت ميلينج، فاقول جي 75. بي 01 ده الكليرنس، هنزل لغايه مستوى قريب من سطح الشغله ب 3 مللي. بي 02 معناها ان انا ماينس 5، يعني الفول ديبس بتاعك بخمسه زي ما هو باين في المساله بتاعتك، ان الفول ديبس بتاعي دون ب 5 مللي. بعد كده بي 03 يعني معناها ال 5 مللي دول هاخدهم 1 مللي 1 مللي، فعشان كده كاتب بي 03 ب ماينس 1. بعد كده بي 04 ده الفيد بتاعك في اتجاه الزد ب 10 ملم بير مينت. البي 5 بتاعتنا اللي هو الابعاد في اتجاه الاكس ب 40 اهي، اتجاه الاكس ب 40، وفي اتجاه الواي ب 30. في اتجاه الواي بتاعتك بكام؟ ب 30. والفيد في اتجاه الاكس او الواي بكام؟ ب 100. بعد هو ما بيخلص البوكت بتاعته بيرجع يعمل ريتراكت تاني. اوكي، فبالتالي بروح بقى اوديه لنقطه تغيير التول، وابدا ان انا اقفل السبندل واقفل الكولنت وانهي الايه؟
وانهي البروجرام بتاعي. هل في حد عنده اسئله في الجزئيه دي؟ حد عنده سؤال يا شباب؟ ريكتانجولار بوكيت. اوكي على العملية نفسها بس مش أكتر. ماشي اوكي. الريكتانجولار بوكيت باجي عند الاول، رحت غيرت العده بتاعتي، بعد كده جيت عند منتصف البوكيت بتاعتي، وبعدين استدعيت الجي اللي بتعمل لي البوكيت ميلينج. الجي اسمها جي 75. البارامترز دي اللي احنا بنحطها علشان يبقى فيه فول ديفينيشن للبوكيت كلها. فبنقول ان انا في الاول جي 75 بكتب بي 01 اللي هو المسافه او الكليرنس اللي الطول بيبدا عندها البوكيت، يعني من فوق السطح كده ب 3 مللي هيبدا البوكيت يشتغل. البي 02 بماينس 5 يعني معناها ان الفول ديبس بتاعك 5 مللي زي ما مكتوب في زي ما الريكوايرد ديبث موجود، بس كاتبينها ليه بالسالب؟ لان احنا معتبرين دايما ان نقطه الزيرو بتاعتنا من سطح الشغل. البي 03 ده معناها بحط فيها القيمه اللي هتتاخد في كل مره، ففي كل مره هنزل ديبس اوف كات مقداره -1 وابدا اشغل الايه؟ اشغل البوكيت بتاعتي. بعد كده في عندي البي 04. البي 04 دي معناها الفيد في اتجاه الزد. الراجل ده لما ينزل بفيد قد ايه؟ الاند ميل لما ينزل بفيد قد ايه؟ 10 ملم بير مينت مثلا. البي 5 معناها الابعاد بتاعه البوكيت بتاعتي في الاكس وفي الواي. ففي الاكس اهي ابعادها 40، وفي الواي بعدها كام؟ بعدها 30. البي 7 الفيد في اتجاه الاكس وفي اتجاه الواي بكام؟ ب 100 ملم بير مينت. بعد كده ده السطر الطبيعي اللي احنا عارفينه، ان احنا بنرجع لنقطه بعيده ونقفل السبندل ونقفل الكولنت وننهي الايه؟ وننهي البرد. ها في مشكله؟ دكتور، اتفضل. هو انا اللي بحدد اذا كنت هستخدم جي اللي 75 انت عايزه ولا جي 76. بالظبط. مفيش بالنسبه لي كونسترين على الحته دي. حد ليه سؤال تاني؟ طب دلوقتي ده كده يا دكتور اشتغل على انه مود من الثلاثة، السبايرال ولا الاثنين اللي قبليه؟ في الشرح اللي انا كاتبه لك دون هو شغال كده على الزجزاج، بيدخل يمين واسف بيشتغل على السبايرال، بيدخل يمين ويلف ويرجع تاني، يعني بيجي هنا في النص ويدخل ويرجع وهكذا، ويفضل شغال وهكذا. ماشي. سؤال تاني. تمام. يعني الجي 75 هي الخاصة بالسبايرال. تمام. في بقى جهات اخرى ممكن تديني يعني انا هنا بدي بس مثال على الريكتانجلر، وشويه دلوقتي هديك مثال على السيركولر. انا طبعا اقدر يعني استغني عن دون، بس يعني هضطر اكتب سب بروجرام واشتغل انا باي استراتيجي انا عايزها. وفي برامج الكام كمان ممكن احدد الاستراتيجي اللي بمشي عليها، وهو يطلع لي على طول الجي كود بتاعتها. لكن هنا انا بكلمك لو انا واقف قدام الماشين وهكتب جي توفر عليا ان انا اعمل سب بروجرام وافضل اعيد وازيد في البرنامج، فاستخدم حاجه زي الجي 75 في حاله لو انا عندي ريكتانجلر بوكيت. الناس معايا؟ باشمهندس، الناس معايا يا شباب؟ هو راح البرزنتيشن. الو. الو. الصورة قطعت بس يا دكتور، الصورة قطعت. تمام. هو فصل بالفعل. انا هعمل لك شير تاني. سامعني حضرتك يا دكتور؟ هعمل لك شير تاني، معلش هو قطع.
تمام. السكرين المفروض تظهر لك دلوقتي. تمام. طيب نكمل مع بعض. تمام يا دكتور. مش هو مازال لسه بيعمل ريكوردنج؟ طيب ماشي. تعالى بقى نشتغل على البوكيت ميلينج في حاله لو كان سيركولار بوكيت ميلينج. في حاله السيركولار بوكيت ميلينج بيعرف منين ان دي سيركولار؟ بتشتغل بجي 77 او جي 78، برضه كلوك وايز او كاونتر كلوك وايز. برضه بتاخد مني نفس البارامترز، كل حاجه زي ما هي. بياخد مني بالجي 77. بص كده، اعرض بس السلايد كلها. بياخد مني الجي 77 او 78، واخده مني اهي بي 01 ده السيت اب كليرنس عادي اللي 2 مللي مثلا. البي 02 البوكيت ديبس كله. البي 03 دي عباره عن البيك ديبس في كل مره هاخد قد ايه. البي 04 ده الداون فيد ريت. كل دون زي ما هو زي اللي فاتت بالظبط. الجديد عندي ان هناك كان في بي 05 كنت بحط فيها اكس وبحط فيها واي، انما دلوقتي انا ما عنديش اكس وواي، انا عندي ايه؟ انا عندي ار. فدي البوكيت ايه؟ البوكيت راديوس بتاعتي. يبقى البي 05 المره دي عباره عن البوكيت ايه؟ البوكيت راديوس بس. وبرده البي 6 بالنسبه لي هنا هتبقى هي الاكس والواي اللي هو الفيد ريت في اتجاه الاكس وفي اتجاه الواي. ماشي كده؟ طيب لو انا خدت مثال اهو، مثال طبعا 10 دقائق وهديكوا لينك تاني. مثال اهو نفس الكلام. هاجي اقول له استعرض بس دون. هاجي اقول جي 21 وجي 90 وروح ركب العده رقم 1 وشغل السبندل، كل الكلام ده اوكي. بعد كده رحت عند اكس ب0 واي ب0 اللي هو المنتصف بتاع البوكيت بتاعتي. بعد كده استدعيت جي 77، قلت له السيت اب كليرنس ب 3 مللي، الفول ديبس بتاعك ب5، في كل مره تاخد ملي من الخمسه دي. بعد كده الفيد بتاعك في اتجاه الزد ب50، الار بتاعتك ب40 اهي، دي البي 05 الار بتاعتي ب40، والفيد في اتجاه الاكس والواي بكام؟ ب100. بعد ما هيخلص البوكيت كلها ويعمل السيركلر بوكيتنج يفتحها كلها، بعد كده يعمل ريتراكت وارجعه لنقطه تغيير التول وينهي البروجرام بعد ما يقفل الايه؟ يقفل البرنامج ويقفل الكولنت بتاعه. ماشي يا شباب؟ يعني هعدل السلوت لان هي شبه اصلا اللي فاتوا، فلقيت ان انا ممكن نسكيب السلوت مش مشكله. تعالى بقى ناخد موضوع جميل قوي ومهم بالنسبه لنا اللي هو الميرور ايمج. الميرور ايمج هنا مقصود بيها ايه؟ بيقول لك دلوقتي في بعض الاحيان افرض ان انت عايز تكتب برنامج لشكل زي ده. اوكي؟ الشكل دون ميبي ان انت عايز تمشي على الاوتر بروفايل بتاعه، وبعد كده تدخل تعمل عمليه دريلنج هنا ودريلنج هنا، وبعد كده تعمل سيركولار بوكيتنج. يعني هيبقى برنامج طويل. الشكل بتاعك دون متكرر جوه الورك بيس بتاعتك. دي الورك بيس اللي ده اللينس بتاعها مثلا، وده الايه، وده الويتس بتاعها. ال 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 الشكل دون متكرر عندك على 4 مرات. هو في سيمترية في الشكل ده، يعني الشكل رقم 1 دون هو الشكل رقم 2، بس معمول له ايه؟ معمول له ايمج حوالين المحور واي مثلا. صح كده؟ معمول له ميرور ايمج حوالين محور واي. بمعنى ايه؟ بمعنى ان احداث الثقب مثلا ده، احداث الثقب ده هو احداث الثقب ده، بس متغير في انهي بعد؟ في انهي كوردينيت؟ في الاكس. في الاكس. الله ينور عليك. ولو انا قلت برضو نفس الثقب ده هو نفس الثقب ده، بس متغير في انهي بعد؟ في الواي. جميل. يبقى بالتالي جه من هنا الموضوع. انت كده خلاص وفرت عليا كتير. الام 21
بتستخدم عشان اعمل ميرور في الاكس اكسس. يعني ايه تعمل ميرور في الاكس اكسس؟ يعني لو انا كتبت، لو انا مثلا عملت البوكت، لو عملت الشكل الاولاني ده، الشكل رقم 1 دون، عملته كله خلاص، كتبت البرنامج بتاعه كله. طب عايز اكتب نفس البرنامج بس للشكل الثاني دون. كل اللي انا عايز اعمله بس ان اقول نفس البرنامج هو بس اغير احداثيات الشكل الاولاني، بدل ما هي بوزيتيف اكس هتبقى ماينس ايه؟ ماينس اكس بس. ونفس الواي هي لكل الفيتشرز بتاعته. بالتالي هستخدم معاه ايه؟ هستخدم معاه M21. ليه؟ عشان اقلب الكوردينيت، كل الاكس اخليها ايه؟ بدل ما هي اكس بالبوزيتيف هتبقى اكس بالايه؟ بالنيجاتيف. فهستخدم معاها ام كام؟ M21. طيب لو انا عايز اقلب في المستوى الثالث اللي تحت او في الربع الثالث اللي تحت ده، يبقى انت هتعمل ايه؟ نفس الاحداثيات بتاعت الجزء الثاني دون عايز اقلبها في الواي. هي نفس الاكس بس الميرور بتاع الواي اكسس، يعني معناها ان كل واي تتقلب سالب كام؟ سالب واي فقط لا غير. الام 23 دي بتعمل ميرور كانسل، لان دي برضو مودال سايكل، طول ما انت مشغلها شغاله معاك، الاحداثيات عماله تتقلب معاك. فانا اكنسلها ازاي؟ اكنسلها بام 23. طيب اهو انا باكد عليك، بس الكلام اللي جاي ده مجرد تاكيد، لكن انت فهمته على طول. ان لو انت دي ايدك اليمين وايدك الشمال، فالصباع دون هو نفس الصباع دون بس معمول له ميرور ايمج حوالين المحور ده. فالبعد ده هو نفس البعد ده بس في السالب. البعد دون هو نفس البعد ده بس في السالب. البعد اللي ورا خالص هنا هو البعد اللي ورا خالص هنا بس في الايه؟ بس في السالب حوالين مثلا محور الاكس. يبقى بالتالي اهو بقول لك شوف كده، لو انا دلوقتي عندي حاجه زي دي، زي رقم 9 المقلوب دون، اوكي؟ لو انا عندي شكل زي دون عايز امشي حواليه مثلا، طيب الشكل دون انا عايز اعمل له ميرور حوالين الواي. عشان اعمل له ميرور حوالين الواي يبقى انا لازم اعكس الاكس كوردينتس بتاعته. لما بتعكس الاكس كوردينتس بتاعته يبقى انت كده بتلف حوالين محور الواي. فعلا اهو، لو انا دلوقتي استخدمت M21 دي بتاعت ايه؟ بتقول لك دي الاكس اكسس ميرور ايمج، يعني معناها ان انا البعد اللي هنا اللي هو البعد ده هو البعد ده بس مقلوب بالايه؟ الاكس بتاعته بالسالب، وهكذا البعد دون هو البعد ده بس مقلوب بالايه؟ مقلوبه الاكس بتاعته بالسالب. يبقى انا في الحقيقه عملت ميرور ايمج حوالين الواي، ولكن اللي عشان يحصل ميرور ايمج حوالين الواي يبقى مين اللي بيختلف في الاحداثيات؟ احداثيات الاكس هي اللي بتختلف. ماشي كده؟ طيب لو انا جيت اقول دلوقتي او نفس الكلام، طب افرض دلوقتي كان عندي الشكل بتاعي اهو، وانا عايز اقلبه في الربع الرابع هنا. انت كده هتلف حوالين محور مين؟ محور الاكس. يبقى احداثيات الاكس زي ما هي، كل اللي بيتغير احداثيات مين؟ احداثيات الواي. يعني البعد دون هو نفس البعد ده بس الواي بتاعته بالايه؟ بالسالب. يبقى ساعتها هستخدم معاك الام كام؟ هستخدم معاك الام 22. ام 22 معناها ايه؟ معناها واي اكسس ميرور. الناس بتتلخبط في ايه؟ بيفكر ان واي اكسس ميرور يعني انا بلف حوالين الواي. لا، واي اكسس ميرور يعني معناها ان احداثيات الواي هتبقى بالسالب او هيتغير الساين بتاعتها، فبالتالي انت كده لفيت حوالين الاكس. لكن واي اكسس ميرور يعني معناها ان احداث الواي هو الواي بس اخليه بعكس ايه؟ بعكس الاشاره بتاعته. ده المقصود بيها. وبالتالي تعالى ناخد مثال بقى يوضح لنا الفكره دي بشكل كويس. يعني يقول لك دلوقتي لو انت عندك نفترض شكل زي دون، دي نقطه الزيرو هنا، خلاص نقطه الزيرو اهي،
ماشي. وبيقول لك دلوقتي ان في عندك مجموعه الثقوب دي، مجموعه الثقوب المايله دي الثلاثه دول، بص هم على احداثيات بس بالماينس في الاتجاه الثاني، وهم نفس دول بس الاحداثيات بتاعتك يحصل لها تتعكس. نفس الكلام، هم دول. يعني الثقب الاولاني دون على بعد مثلا اوكي مثلا دي اول شويه. الثقب الاولاني دون على بعد كام؟ على بعد 1 و6، والبعد الثاني ده على بعد 4 و3، والبعد الثالث على بعد 2 و5. فانا هاجي اعمل ايه في الاول؟ هاجي في الاول بريبير سب بروجرام ليا. السب بروجرام احنا خدناه المره اللي فاتت. السب بروجرام دون الاو 41 51 ده الرقم البرنامج، فكاتبين فيه بس احداثيات الايه؟ احداثيات الثلاث ثقوب 6 و1 4 و3 2 و5، وكاتبين ام 5 وام 99، يعني معناها هرجع تاني لمين؟ للمين بروجرام. طب تعالى كده نشوف ازاي هنعمل الكلام دون واحنا عايزين نعمل السب بروجرام او نعمل الثقوب دي بالميرور ايمج بتاعتنا. تمام. فلو انا عندي دلوقتي الثلاث ثقوب دول عايز اعمل لهم ميرور ايمج حوالين محور الواي. اوكي كده، حوالين محور الواي هنا، وبعدين اعمل لهم فانقلهم الناحيه دي، او اتقب او اعمل عمليه ثقوب او ايا كان الاوبريشن اللي هتتعمل، عمليه كاونتر بورنج ايا كان. بعد كده اعمل تاني حوالين محور اكس فينزلوا هنا يتنقلوا هنا. بعد كده ارجع تاني اعمل لنفس دول ميرور تاني حوالين محور الايه؟ حوالين محور الاكس في هذا الاتجاه. ركز كده معايا، الموضوع بسيط جدا. هاجي اقول ايه؟ اول حاجه بص كده، انا معايا سب بروجرام. ركز كده معايا في البرنامج وانا بحضر المين بروجرام ايه اللي بيحصل. اول حاجه قلت خلاص جي 40 جي 80 سيب جي 17 دي بتاعت الاكس والواي وانا شغال على الماشيننج سنتر، بس سيبك منها. يبقى جي 40 بكنسل اي كاند سايكل، اسف بقى بكنسل الكومبنسيشن. جي 80 بكنسل اي كاند سايكل. ام 23 احتياطيا بكنسل اي ميرور كان شغال قبل كده، ده مجرد سيفتي بلوك. بعد كده جي 90 وجي 00 روح لاكس بزيرو واي بزيرو اللي هي النقطه بتاعه نقطه الزيرو، وشغل السبندل وشغل الكل وشغل السبندل. بعد كده تعالى عند زد بواحد عشان ابقى قريب وشغل الايه؟ الكولنت بتاعه. بعد كده ابتديت اعمل اكتيفيشن للجي 82 اللي هي بتاعه الكاونتر بورنج، او جي 81 او جي اي جي من الكاند سايكل اللي انت هتستخدمهم علشان تعمل بيهم الثلاث ثقوب دول. وحطيت الار ليفل وحطيت الزد فاينل وحطيت الدويل تايم عشان ده كاونتر بورنج وحطيت الفيد، بس قلت ال بزيرو. ليه قلت ال بزيرو هنا؟ حد يقدر يقول لي ليه حطينا ال بزيرو؟ عشان ما يكررش. ما يكررش ايه؟ لا مش عشان ما يكررش. ليه حطيت اللي هو النقطه اللي هيعملها في المنتصف؟ عشان ايه؟ عشان ما يتقبش في النص. بالظبط كده، علشان ما يعملش ثقب في النص. فانا اكتفت بس الجي 82، لكن فقط انا عايز ان هو مستني مني احداثيات الثلاث احداثيات اللي موجودين هنا بتوع الايه؟ بتوع الثقوب بتوعي. فيبقى الثلاث ثقوب دول احداثياتهم موجوده فين؟ موجوده في السب بروجرام. فبالتالي كتبت ام 98 سب بروجرام كول، وكتبت رقم الايه؟ رقم البرنامج بتاعي. فكده لما هينزل عند السطر دون هيقوم رايح ينادي السب بروجرام بتاعي.
فيقوم قايل له روح عند اكس ب 6 واي بواحد وب4 و3 و2 و5، وبعدين ام 9 كده عمل ايه الثلاث تقوب دول. بعد كده يقوم راجع تاني بام 99، ام 99 هتقوم مرجعاه يلاقي السطر اللي بعديه بيقول له كام؟ ام 21. يعني ايه ام 21؟ يعني معناها اعمل ميرور ميرور للاكس، صح كده؟ ايه اللي مكتوبه قصادها هنا؟ ميرور للاكس. ميرور للاكس يعني ايه؟ يعني الستة دي بدل ما هي 6 تبقى سالب 6، الأربعة دي تبقى سالب 4، الاثنين دي تبقى سالب 2، ونفس إحداثي نفس إحداث الواي زي ما هو، ما جيناش جنبه. الفكرة كلها بس إن الإكس دي تبقى سالب، الأربعة دي تبقى سالب، الاثنين دي تبقى سالب. بالتالي كده هو هيجي يعمل أني مجموعة تقوب، هيعمل المجموعة اللي الناحية الثانية، صح كده؟ لأن نفس الثقب دون اللي هو كان 6 و1 هيبقى سالب 6 و1، دون كان 4 و3 بقى سالب 4 و3، ده كان 2 و5 بقى سالب 2 وكام؟ بقى سالب 2 و5. ماشي كده؟ طيب عايز اقلب بقى المجموعه دي، عايز اجيبها هنا. المجموعه دي كل الثقب دون هو الثقب اللي هنا، بس الواي بتاعته بالايه؟ بالسالب. فما يجي يرجع السب بروجرام بعد ما يخلص وارجع هنا يلاقي نفسه بيقول له ام كام؟ ام 22. ام 22 دي معناها ايه؟ معناها ان الاحداثيات اللي انت كنت متخزن بيها اللي هي سالب وسالب وسالب في الاكس، اقلب لي الواي بتاعتها بسالب، فتصبح احداثي الثقب ده هو احداث الثقب ده، بس متغير في الايه؟ متغير في السالب. يبقى احداث الثقب ده كان سالب 2 و كان سالب كام؟ كان سالب سالب 6 و1، سالب 6 و1، اصبح دلوقتي بقى كام؟ بقى سالب 6 وسالب 1. والثقب الثاني دون كان سالب 4 و3، بقى هيجي هنا سالب 4 في الاكس وسالب 3 في الواي، وهكذا الثقب الايه؟ الثقب الاول، الثقب الاخير. ماشي كده؟ يبقى بالمنظر ده انا لما استدعي السب بروجرام يبقى هينزل على مجموعه الثقوب الايه؟ الثالثه. طب لو انا عايز اقلب مجموعه، لو انا عايز اروح على المجموعه الرابعه اللي هنا، المجموعه الرابعه اللي هنا اعمل ايه؟ عايز اتقب المجموعه الرابعه دي اعمل ايه؟ طبعا ما تغشش الكلام اللي مكتوب. اعمل واي ميرور. 22 اعمل ام 22. طب واي ما هي ميرور. طب ما هي ام 22. ام 22 ده تقصد ام 21؟ المفروض 21 صح؟ 21 بتاعت الاكس، تمام. صح كده؟ تمام مظبوط؟ صحيح. او ان انا اعمل ايه بقى زي ما انا عملت هنا؟ قمت عامل ايه؟ قمت قايل ام 23 يعني اعمل ايه؟ عشان بس اعرفك حاجه جديده، ام 23 يعني كنسل السايكل دي. ماشي كده؟ كنسل الميرور ايمج. طب انت لما كنسلت الميرور ايمج، الماشين في دماغها انهي احداثيات؟ الاحداثيات القديمه دي، الاحداثيات القديمه دي اللي هي رقم 1 دي، معلش، ولا الاحداثيات الجديده دي اللي هي لسه جايه بيها؟ القديمه. لما كنسلت ورجعت للاحداثيات القديمه، السب بروجرام الاصلي ده رجعت للاحداثيات السب بروجرام الاصلي. انما لو انا مكمل ورا دي من غير ما اكتب ام 23 يبقى هو في دماغه الاحداثيات الجديده اللي هو جاي بيها، زي ما هو اتغير من هنا نزل لهنا. هو انا لما نزلت من هنا كنسلت حاجه؟ ما كنسلتش. ليه؟ اعتمدت على الاحداثيات القديمه في اني اقلبها، الاحداثيات الجديده اسف اني اقلبها. انما دلوقتي لو انا عايز اتكلم على الاحداثيات القديمه تاني اللي هو السب بروجرام دون بنفس الدايركشنز بتاعته، يبقى انا لازم اكنسل الاول بام 23، بعد كده اقول له كام؟ بعد كده اقول له ام 22. ام 22 كده انت بتعمل ايه؟ انا بعمل الاحداثيات بتاعتي
بغير الواي بتاعتها. يعني الثقب اللي عندي هنا، الثقب اللي عندي هنا هو نفس الثقب دون بس متغير في الواي، وهكذا الثقب دون هو نفس الثقب ده بس في الواي، وهكذا الاخ دون هو الاخ ده بس في الايه؟ بس في الواي. يبقى من هنا اهو هقوم راجع قايل له ام 22 وارجع تاني لنفس الاحداثيات دي، يقوم رايح جايب لي الثلاث ثقوب الايه؟ الثلاث ثقوب الاخرى اللي في الكوارتر الايه؟ في الكوارتر الرابع. بعد كده باقي البرنامج عادي جدا، انت بتطلع بعد كده بتلغي طبعا السب بروجرام بتاعك وتنهي البرنامج بتاعك. اسئله يا شباب؟ دكتور اتفضل. عايز، هو احنا لو عملنا من فوق مثلا من فوق محور اكس وجينا عملنا لهم ميرور ام 22 مره واحده خطوه واحده، ينفع ولا؟ يعني خليني كده دلوقتي اهو، قول لي سؤالك بقى تاني معلش. يعني على فكره كل انت سكوب ممكن تعمل انوتيشن، يعني ممكن تمسك قلم او كده وتعلم قصادك تشوف انت بتقول ايه، لو تعرف تعمل كده يعني. هو مش راضي عني. طيب اوكي، انت بتتكلم على المجموعه الاولانيه دي؟ لا، كل المجموعه اللي فوق محور اكس، الموجب والسالب، حلو، اللي هم الست سكوب. حلو. احنا ما عملنا الثلاثه ينفعش. الاولانيين خلاص. ايوه، ونعمل الثلاثه. نعمل الثلاثه التانيين تقصد اللي هم دول المجموعه الثانيه او الربع الثاني قصدك كده؟ الو الو الو. تقريبا الصوت قطع عند ابانوب مش عند حضرتك يا دكتور. طب حد فاهم السؤال كان بيقول ايه؟ ايوه انا يا دكتور فاهم السؤال. هو قصده قول. ان احنا نحط في السب بروجرام الست ثقوب اللي فوق، من لهم ميرور 21. ماشي، وبعدين نعمل لهم ميرور، نعمل لهم ميرور ينفع واحد. طبعا ممكن، طبعا ممكن اقوم عامل كده واقوم قايل لكل ثقب مره واحده، بس انا بحاول يعني اقلل على نفسي الكتابه. هو الغرض من الميرور ايه؟ انا عندي حاجه متكرره حوالين المحورين. طب انا ايه اللي يخليني اكتب 6؟ افرض يا سيدي دول مش 3 ثقوب، يعني ما تلتزمش. انا بديك مثال بسيط عشان افهمك الفكره. الفكره دي بقى ممكن نعقدها زي ما احنا عايزين. يعني افرض ان عندك هنا 100 ثقب، واخد بال حضرتك؟ طب انا ال 100 ثقب دول هفضل اكتب 100 اكس وواي، واخد بالك؟ فانا ايه اللي يخليني مش هكتب 100 بقى، ده انا هكتب 200. يعني افرض في الجروب الاولاني ده كان فيه 100 وفي الجروب الثاني ده اخر كان فيه 100، يبقى انا هكتب 200 سطر؟ لا، ده انا كمان عايز اقول لك ايه، ان دلوقتي الثقوب دي احنا من حظنا ان هي جايه مايله. مش احنا خدنا المره اللي فاتت جي مش عارف 72 اللي بتعمل لي ثقوب على خط مايل؟ طب انا ايه اللي يخليني اكتب في السب بروجرام اكس وواي بتاعت الثقوب دي؟ ما نكتب سطر واحد وهو يعدي عليهم كلهم. افرض ان دول 100 اكس وواي زي ما انا بقول، طب ما نكتبها جي واحده. يبقى انت بتحاول اهو، انت بتعرف الامكانيات بتاعه الماشين عندك، وانا بقى ادبت الامكانيات دي بحيث ان هي توفر عليا اكبر عدد من الايه؟ من البلوكات وانا بكتب البرنامج، لان دي من ضمن الليد تايم اللي انت بتستخدمه، او من ضمن الوقت اللي انا بطلع بيه المنتج بتاعي، وقت البرمجه. فانا وقت البرمجه كده بريدكشن الوقت بشكل كبير. حد ليه سؤال؟